على مستوى البدايات. بداية أكيد باش تكون بداية يعني صعبة لبعض الفرق، خاصة فايت النزلة كما سميت بالتسمية الفريفايرية. هنا في هذه اللحظات تنطلق الفايت بين تويستد مايند الذي كانت بداية صعبة وبداية متعثرة لهذا اليوم لحد الآن. مع ذلك فريق تويستد مايند عزيزي المشاهد يكون صاحب مركز ثالث بإجمالي نقاط 132، ولكن اضرب يا سلام، شوف اكسبوزي العالمي يا سلام بالبتسعين. هذه هي اول البدايات ومع اجمل حكايات. اوه يا سلام حسنوا. اي انا اركيوكاسيو عن الاضرار، اول اصطياد والثاني راح بباب الرياح. تويستد مايند تكسر عن الغياب في هذه اللحظات. دقيقتين لعب تم اقصاء تقريبا لحد الان 11 دقيقة أو دقيقتين مازال 11 فريق. خويا 7 على أرض الميدان لم يتم إقصاء ولا فريق ولا لاعب لحد الآن، بميزة الأحياء. كما تعرف ميزة الأحياء أضافت يعني وأعطت طابع جديد في طريقة لعبة فري فاير. ولكن شوف خويا 7، الفرق لحد الآن تتنافس وتتقارع من أجل كسب أكثر عدد من النقاط. نذكركم أنه شباب كل كيل عليها نقطة إضافية، يعني الكيل يعتبر ثمين جدا لكل فريق من الفرق المتواجدة في هذه الجولات. ولكن خويا 7 لحد الآن فريق البريرام يدخل بقوة على حساب البقية. 2 بوية على التوالي، وهذا خويا مع التحاق اللاعب موشي اللي كان غائب في اليوم الفارط او اليوم الاول. ولكن قبل ما نحكيو على البريرام خلينا نشوفوا معاك الهوية في هذا الفايت، من سينتصر على حساب من هو. هذا الفريق البان يواجه فريق الهوية. يا سلام، هنا بان هذا اللاعب بيتر إكسل يحاول. هذا هنا لاعب نوضا يحاول نوضا. بيتر إكسل باي باي. بيتر إكسل بيلا تشاو. هذا هنا مازال اللاعب جوس. يلا يا جوس يضرب جوس جريناتا جوس. هل ستكون ولا تكون؟ هل سيتم استبعاد اللاعب دياب من قبل فريق البان اولاد؟ هل ستكون اولاد؟ صراحه اخويا القعقاع ممتاز جدا هذا الفايت من قبل فريق البان وفريق الهوية على مستوى هذه اللحظات، والسيطرة ممتازة من قبل فريق البان الذي ظهروا بقوة أمام فريق الهوية بعد ما شفنا اللاعب بيتر إكسل الذي تم استبعاده نوك داون، إطاحته نوك داون، ولكن يتم استيقاظه واسترجاعه إلى المنافسة. صراحة بدايات رائعة، 4 دقائق منذ بداية الجولة الثالثة، بداية كانت رائعة جدا. الار ار كيو التي كانت تنافس فريق تويستد مشاهدينا الافاضل، هنا فريق الار ار كيو متكامل بعد ما شفناه يتم استبعاد احد من ابرز اللاعبين من قبل فريق تويستد. هنا فريق الواق، هو صراحة فريق الواق مع البدايات اخويا القعقاع دائما يكون أشرس ودائما يكون أقوى، ولكن مازال لم يحلفه الحظ على أنه يتحصل على أول بوياته على مستوى اليوم الثالث. طبعا الفريق الواق فريق غني عن التعريف عزيزي المشاهد. فريق الواق يعني يعتبر يعني من الفرق المعنيه بالامر والفرق المؤهله اللي بتكون اكيد معنا في النهائي. ولكن شوف يتنافس الفريق الفيتنامي مع الفريق التايلاندي لحد الان. اوه ليه يس الفيتنامي ضد الفيتنامي، الدربي يا ناس ينطلق بلا احساس. هذه الفالكون، هذا بيتر اون فاير وكرور اضرب على التاريخ. هل التاريخ يتكرر ويتجدد عن فالكون؟ اوه اتاك الراوند يا ساده بكل السياده. اضرب على بونكو باي يا راحه الفالكون يا ساده بكل السياده وكل الرياده. مش ممكن، مش معقول. ملا مباراة وملا البنات السيمفونيات التايلاندية هنا في هذه اللحظات التاريخية. يكتب يا تاريخ. شوف الهجوم عاكي، ولكن عملية الطيران وهل سيتوج بالنجاحات؟ نعم، يفر بجلده في وضعية صعبة فريق الاتاك الراوند في هذه الجولة. ولكن
خويا السيفن لحد الان بعد مرور تقريبا 6 و7 دقائق لعب، ولاحظنا خويا السيفن كانت البدايه في اليوم الاول كانت بدايه قويه جدا لكل الفرق تقريبا، كل الفرق لعبت اجريسيف. اليوم الثاني كذلك تقريبا، ولكن هناك حذر يسود هذه الخرائط وهذه الجولات، خاصة نشوفوا فريق الواقع لحد الآن بعد اصطياده في اليوم الأول لتقريبا 95 نقطة، ولكن الآن 4 كيلات 4 نقاط ثمينة في هذه اللحظات تضرب يا تاريخ إيراركيو كازو يغادر الميدان في هذه اللحظات. خويا 7 فريق إيراركيو كازو في الجولة في اليوم الأول كانت بداية متعثرة، ولكن كانت الختامية ببوية استثنائية لفريق الإيراركيو كازو، وكان من أصحاب لحد الآن 68 نقطة تقريبا في اليوم الأول فقط، مركز 12 من لحد الآن من الفرق المؤهلة إلى الدور النهائي. ولكن هذا اليوم يعتبر صعب قليلا على فريق الإيراركيو كازو، وتكون دائما البدايات متعثرة جدا حسب رأيك خويا، بالرغم كونه الخبرة موجودة الأداء موجود كل شيء متوفر في هذا الفريق. شنو الأخطاء اللي تحسهم كانوا حاضرين مع فريق الإيراركيو كازو اللي تسببوا بإقصائه وتكون بدايته دائما متعثرة؟ صراحة أخويا القعقاع يعني حتى في أخذ القرار الخاطئ يسبب في تدهور الفريق ويسبب نتيجة سلبية للفريق على مستوى الجولات. كما نشاهد أنه فريق الRRQ هنالك عدم التفاهم داخل الفريق، لأنه لما يكون فريق متماسك فريق متفاهم كما قلت كما عمل في البدايات، كما تفاهموا مع البدايات يعني في اليوم الأول، إذا كانوا متفاهمين على مستوى هذا اليوم يعني لن يتعاطروا ولن يحدث هذه الأخطاء لتسبب أنه يخلي فريق الRRQ على أنه يتدهور على مستوى سلم الترتيب وأيضا على مستوى الأداء. لكن إن شاء الله يعني كل شيء ممكن إذا صحوا الأخطاء وحاولوا على أنهم يتجنبوا الأخطاء وتقدموا من أجل الأفضل. إن شاء الله راح نشوفوا فريق الRRQ الذي سيحاول على أنه يعاود يرجع على مستوى الجولات القادمة. لدينا هنا فريق البيريرام لحد الآن مازال يلعب وصانا على مستوى السرعة. لدينا اللاعب جيت هاي مع فريق الإيوان في خطر أو البيريرام في خطر. هل سنقول بأن الإيوان في خطر أو راح نقول فريق البيريرام في خطر؟ لدينا لحد الآن مازال لدينا هنا الإيوان لدينا جيت هاي من الضفة الأخرى. يا سلام لمن ستكون؟ هل سيكون لديك الكلام؟ فيتين مازال لاعب فيتين مازال. لدينا هنا اللاعب غنيم فيتين، ولكن البيريرام الإيوان التي كانت في خطر في هذه اللحظات مشاهدينا الأفاضل. يا سلام فريق البيريرام صراحة كان فريق شرس على مستوى هذا اليوم. هنالك نقطة تحول أخويا القعقاع من قبل فريق البيريرام كغير الأداء اللي شفناه في اليوم الأول. صراحة فريق رائع متمكن. لا شوف فريق البيريرام صراحة ممتاز. أكيد فريق البيريرام يعني فريق غني عن التعريف، وفريق يعني من أصحاب الألقاب ومن أصحاب يعني الأداء الممتاز على حساب البقية. ولكن أخويا 7 يعني تقريبا كان أداء فريق البيريرام ونقول هناك توازن في تقريبا كل الأيام اللي لعبها اليوم الأول واليوم الثاني، ولكن بالتحاق اللاعب موشي في هذا اليوم الثاني لفريق البيريرام أكيد كان هناك تغير على مسار المباريات. 2 بويا وافتتاحية بيريرام لحد التحركات داخل الخرائط مدروسة وبعناية من قبل فريق البيريرام. يعني شوفوا حتى توزع الفرق على كامل هذه الخريطة الألبينية في هذه اللحظات. فريق البيريرام يكون متمركز في موقع استراتيجي يعني يكون على كل الزوايا ومداخل الزون. لحد الآن يحاول الضغط على فريق الأتاك الراوند من ناحية أولى. فريق في تقريبا فين كيفونجا الفريق البرازيلي
لحد الان يتحرك تدريجيا بعد اصطياده ل6 كيلات. هنا اللاعب موتيفيا بسلاح الام اي تي بي، هنا يتحرك تدريجيا، لاعب قناص بامتياز لحد الان 0 كيل، ولكن ب7 جلوور و4 يعني ميدكت، لكن دون استعمال الجرينادا. شخصيه سكايلر كشخصيه رئيسيه ايضا خويا 7. شوف دراسه للشخصيات بعنايه من قبل اللاعبين. الكوتشات ايضا عند دور كبير في اداء الفرق، خاصه في هذا اليوم يعني يوم ثاني تقريبا. كل الفرق عندها اليوم خويا 7 يكون هو اليوم الثاني في هذه الجولات. يعني خويا 7 سيحدد هذا اليوم نسبيا سيحدد مسار المباريات. ولكن خلينا نمشيو معاك مع فريق الهوية وفريق الوغ الذي يشن الغارة في هذه اللحظات. عندنا فريق الواق هو من ابرز ومن اشرس السكوادات على مستوى هذا اليوم نوعا ما مشاهدينا الافاضل، بعد ما شفناه ظهر في المباراه الاولى والثانيه. ولكن فريق الهويا الذي كلما يظهر الذي يتعثر ويتم استبعاده مشاهدينا الافاضل. لدينا هنا فريق الواق على مستوى الصوره. يا سلام، هل سيكون لديه الكلام امام فريق الهويا او مع فريق الواق الذي سيكون لديه الكلام امام فريق الهويا، او فريق الهويا الذي سيتمكن على فريق الواق على مستوى هذا الفايت؟ لدينا لحد الان اللاعب الان يتقدم. يا سلام. لدينا من الضفه الاخرى اللاعب اكسبور يضرب اكسبور الاولى والثانيه الثالثه وين؟ هل ستكون ثابته ولا اكيد وبكل تاكيد اخوي القعقاع مش ممكن، مش معقول على هذا الدخول الذي يضغط على فريق الهويا. وايضا هنالك طرف ثالث مشاهدينا الافاضل فريق 6 كي مشاهدينا الافاضل. لدينا هنا ايضا فريق الاول اتاك اول اراوند الذي يتم استبعاد احد من ابرز اللاعبين مشاهدينا الافاضل الذي في مواجهه فريق البيريرام هو من اشرس ومن افضل لحد اللحظات منذ بدايه الجوله الاولى اخويا. بالضبط لحد الان فريق البيريرام يضغط على فريق الاتاك راوند، ولكن الان في الاستقبال فريق التيم فالكون يتسارع. مش ممكن، مش معقول. يذكروا بيتر المواجهه المنتظره، الديربي المنتظر بين البيريرام وتيم فالكون. يضرب بيتر، حمله بالجرينادا. ثابت يريس، شوف اللعب وشوف الاحساس. هذا بالنقار، هذا بالتركون، هذا يشوف الكاتانا. يضرب ولكن الجرينادا باي الله والسنة وهذا بالذراع يا حبيبي، والذراع والمور يغادر والمور يا السادة في السيادة وبكل المتعة يا السادة. الخمسة الآن يستمر، لحظات حبس الأنفاس موشي يا ناس، كيلو بالإحساس والسنة. جوان الأخير، النفس الأخير، اللحظات الأخيرة. هل هو آخر لاعب؟ هل هو منقذ الفريق؟ مش ممكن، مش معقول على هذه الجولة. جولة إبداعية في سيمفونيات تعزف على أراضي ألبينية. يا الواق الآن ترمي الكلام وأحلى السلام. هذا بالبصر الآن يضغط الآن يا عالمي. شوف القذف بالقنابل، صواريخ على قنابل، على جرينادات، على كل الاشكال وعلى كل الالوان، على بكرسيات. شنو هو هذا؟ لا عمليته يا ناس. الهوية تستقل العربات وتضرب الكلمات، توفر 5 كلمات تضرب يا محمد. خلي الصورة تتكلم. الله الان بالضغط العالي، الان يضغط يا ناس ويضرب الاحساس. ولكن باي كرايزو يدخل يا سادة. باي الرباعية لمن ستكون آخر كلمة نارية. يا أسود مايدم البيريرام بينما الوغ. هنا اختلفت الأشكال، اختلفت مع الألوان، ولكن الهدف وحيد وهو الانتصار. نار يا حبيبي، نار. هي بالفعل أحسن المشاهدين
تم نارية حارقة مخيفة مرعبة قبل الاشتعال. شعل التحريق يا سيفن، شعل التحريق يا سيفن، شعل التحريق وظلت ثلاثية بيد العذاب. مش ممكن، مش معقول. اوه البيريرام مازال يلعب جوانا على مستوى الصورة، ولكن من الضيفة الأخرى لدينا فريق استفاقة من قبل فريق تويستد. مشاهدينا الأفاضل لدينا هنا اللاعب كيرلين. يا الله يا الله، تويستد تعاني الواق. يا الله الجوانا هو الطرف الثالث، السكة الكلام. الجوانا لوحده، جوانا لوحده. لو تعمل يا جوانا، جوانا يتقدم جوانا في هذه اللحظات. هل سيكون ذاك الكلام يا جوانا؟ ولك مازال يتقدم جوانا. هل سيكون لديه الكلام؟ هل سياتي بالثالثة؟ هل سياتي بالثالثة ولام؟ لدينا هنا الوعد في مواجهة البيريرام. البيريرام لدينا جوانا كايروس.